أيها الناس اجتنبوا مظالم الناس، إن الظلم ظلمات يوم القيامة، ومن تعدى حدود الله فقد ظلم نفسه، وربي ليس بظلام لأحد. قال الله عز وجل في كتابه: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرم فلا تتظالموا، إن دعوة المظلوم ليس بينها وبين الله حجاب، تستقر تحت عرش الرحمن. ويقول الله عز وجل: أنصرك يا عبدي ولو بعد حين، وإنا لله وإنا إليه راجعون.